السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بالنسبة لاخواننا اللي بيسألوا عن انواع الورنيشات، يعني ايه ورنيشة ام اس و اتش اس، ويعني ايه ورنيشة ضد الخربشة والكلام ده، وازاي نرش الورنيش على العربية يطلع كويس ونستفاد بالصلابة بتاعته يعني بشكل سليم. يعني ان اس و اتش اس والتر اتش اس زي ما احنا شايفين، عشان في ناس عايزة تشوف الكلام دون يعني بيتكتب ازاي. زي ما احنا شايفين كده بيكون مكتوب على علبة الورنيش. شركات دهانات السيارات، كابسي، جلازوريت، سيكنز، ديبون، سبيس هيكر، الشركات بتاعت بوات السيارات دي عاملة انواع الورنيشات. في ورنيشة يعني عادية الصلابة او متوسطة الصلابة، ودي بيتقال عليها ان اس او ام اس، يعني ميديوم سوليد او نورمال سوليد. بتكون الصلابة بتاعتها عادية او متوسطة. وفي حاجة اسمها اتش اس اللي هي الهاي سوليد، ودي بتكون صلابة عالية، وديا اللي يعني دايما بنوصي بيها، اللي هي حاجة وسط ما بين الاتنين كويسة. يعني اتش اس يعني الورنيشة الصلابة بتاعتها عالية. بعد كده في نوع ورنيش تاني، كلهم ورنيش شفاف زي بعضه، حاجة اسمها يو اتش اس او الترا اتش اس، اللي هو الالترا هاي سوليد، يعني الصلابة عالية جدا او مضادة للخربشة. يعني ممكن تلاقي شركة عاملة انواع الورنيشات دي كلها، وممكن تلاقي شركة عاملة هم 3 انواع: ورنيشة متوسطة عادية، تلاقي ورنيشة ام اس متوسطة الصلابة، وورنيشة صلابة عالية، وورنيشة ثالثة اللي هي مضادة للخربشة او السيراميك. وممكن تلاقي شركة عاملة 100 نوع ورنيش، ولكن بشكل عام هم بيكونوا 3 انواع: ورنيشة ام اس صلابة عادية جدا، وحاجة اسمها اتش اس اللي هي الصلابة اعلى، وحاجة اسمها التر اتش اس اللي هي الصلابة عالية جدا او مضادة الخربشة او السيراميك زي ما بينقال في السوق. يعني فدون بشكل عام انواع الورنيشات، وكل طبعا ما عليت في الصلابة كل ما تلاقي بشكل عام هتلاقي السعر عالي. طب احنا بقى عاوزين نرش الورنيش يعني بشكل صح عشان خاطر نستفاد بيه. الورنيش يا رجاله يعني تخفوا زي ما مكتوب على العلبه، 4-1-1 2-1-1 زي ما مكتوب، وتراعي الفلاش تايم. يعني انت تنفض العربيه صح وتبدا تدي اول وش. ادينا اول وش، نستنى 5 دقائق 10 دقائق حسب النشره الفنيه للمنتج، وتبدا بعد كده تنزل بتاني وش. ولو اديت العربيه حراره، واللي مقصود بالحراره يعني ان العربيه تاخد سخن في الكابينه، ده حاجه زي الفل. انك تدي العربية سخن في الكابينة ده 100 يعني كرأي شخص يعني تكون افضل من ان العربية تبات وتاخدها تاني يوم. لان في ناس تحب تبيت العربية في الكابينة، اقول لك انا هبيت العربية في الكابينة. اللي يدي العربية حرارة ويطلع درجة حرارة 60 او 70 لمدة نص ساعة او ساعة حسب النشرة الفنية، ده افضل من اللي يسيب عربيته وياخدها تاني يوم. لان الحرارة دي اللي بتصلب الورنيش بشكل كامل وتخلي الكيمياء تتفاعل بشكل سليم، وده احسن يعني. والاتنين صح. يعني النشرة الفنية بتاعت المنتج هتلاقي مكتوب في دار العلبة، يقول لك يا اما تسيبها 8 ساعات او 12 ساعة لمدة عند درجة حرارة مثلا 20 او 30 كده، يبقى انت الصلابة اتحققت صح. او ما يوازيها او يعادلها انك تديها درجة حرارة 60 او 70 لمدة 30 دقيقة او 45 دقيقة بس. يعني فالاتنين زي بعض، ولكن احنا بنفضل ان العربية تاخد سخن احسن، يعني عشان الكيمياء تشتغل بشكل سليم. بس كده يا رجاله، تراعي الفلاش تايم. الفلاش تايم اللي هو وقت الزمن ما بين الوشين، 5 دقايق او 10 دقايق حسب النشره الفنيه ما بين الوشين. بس كده، واللي عنده اضافه يسيبها لاخواته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.